بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن جزء من اللوكال شيست اكزامينيشن اللي هو البركشن والأوسكالتيشن. احنا طبعا زي ما احنا متعودين في كل الايتمز بتاعت اللوكال شيست اكزامينيشن، ان احنا عندنا جنرال ايتمز لازم نحطها في عين الاعتبار واحنا بنعمل اكزامينيشن. طبعا انك تبقى واقف على يمين العيان، انك تانتروديوس يور سيلف للبيشنت وتعرف نفسك للعيان، عشان نوع من الفاميلياريتي بينك وبين البيشنت، ان يبقى الاكزامينيشن في جود لايت، ان العين لازم يبقى زي ما احنا شايفين كده اكسبوزد من النك والشيست والابدومين. من القواعد الاساسيه برضو في الشيست اكزامينيشن ان احنا بنعمل، ودي بتنسوها كتير، ان احنا بنعمل اكزامينيشن للفرونت والباك. دايما في الامتحانات بنعمل اكزامينيشن للفرونت وبننسى ان احنا نعمل اكزامينيشن للباك. عشان نعمل اكزامينيشن للفرونت لازم يبقى العيان نايم في السوباين بوزيشن. عشان اعمل اكزامينيشن للباك غالبا طبعا بيبقى قاعد او واقف، غالبا بيبقى قاعد طبعا. ولازم اعمل ابعد السكابيولا عن عن الفيلد بتاع بتاع الاكزامينيشن. ان انا بقول للعيان يحط ايده على دماغه، او ان هو يعمل الارمز بتاعته تبقى فولدد اكروس الشيست بالمنظر ده. كأني بقول له حط ايدك اليمين على كتفك الشمال، او ايدك الشمال وايدك الشمال على كتفك اليمين، ماشي، علشان خاطر ان انا ابعد الاسكابيولا بره اللانج فيدز واحسن الفيلد بتاع الاكزامينيشن. من ضمن الايتمز المهمه ان الاكزامينيشن بتاع الشيست بيبقى كومباريزون بتوين البوث سايدز. يعني ما فيش حاجه اسمها انك تعمل اكزامينيشن للرايت سايد وبعد كده تعمل اكزامينيشن للليفت سايد. لا، انت بتعمل زي ما هو مرقم لك كده، حطيت ايدك في المكان ده في اليمين، في الانتر سكابولار اريا في اليمين، تحطها في اللي هو البارا فيرتبرال اريا في اليمين، تحطها في الشمال، وتنزل تحت هنا رقم 2 في السبيس اللي تحته، تروح في السبيس اللي المقابل ليه في الناحية التانية، وهكذا. وفي السكابولار لاين حطيت ايدك هنا او السماعة هنا او اي جزء من اجزاء الاكزامينيشن هنا، لازم تروح في الناحية التانية. يبقى احنا عندنا 2 لانس، عشان كده لازم نعتمد على الاكزامينيشن، بيعتمد على الكومباريزون بتوين البوث سايدز. عشان مثلا وانت في بتعمل البلبيشن لما تيجي تقول تكتايل فوكال فريمتس، بتقول ان في ايكوال تكتايل فوكال فريمتس بين الرايت والليفت، او انكريزد في مكان عن مكان. في الاوسكالتيشن بتقول diminished بريس ساوند هنا عن هنا، وبناء عليه انت لازم تقارن كل ناحيه بالتانيه زي خط السهم كده. انا هنا في الميد كلافيكولار في الميد كلافيكولار لاين في الناحيه اليمين، هروح في السبيس في الميد كلافيكولار لاين في الناحيه الشمال، وبعد كده اروح في السبيس اللي تحته في اليمين والسبيس اللي تحته في الشمال. الانتيرور اكسيلاري لاين هنا والانتيرور اكسيلاري لاين هنا. دي نقطة مهمة جدا، عشان احيانا بنلاقي الناس تعمل اكزامينيشن للرايت سايد وبعد كده تعمل اكزامينيشن للليفت سايد، ففي ساينز مش هتقدر مش هتقدر تجيبها، زي الديمينشد بريس ساوند، زي انك تعمل ديتكشن للدلنس، انك انت تعمل ديتكشن لاي ساين. فلازم تعتمد على الكومباريزون بين البوث سايدز. في برضو قاعده كمان في الاكزامينيشن، ان ما فيش اكزامينيشن للشيست في التايدال بريس. عشان مثلا تشوف شيست اكسبانشن لازم تقول للعيان خد نفس، عشان تسمع بالسماعه لازم تقول للعيان خد نفس، تمام. فدي حاجه مهمه في في الاكزامينيشن. دي اول حاجه في الجنرال كونسيدريشن. من ضمن الحاجات برضو المهمه انك انت لازم تبقى عارف السيرفيس اناتومي بتاع بتاع اللانج السيرفس ماركنز المختلفة. ليه بقى؟ علشان انت مثلا هتعمل بركشن، او هتعمل اوسكالتيشن، او هتعمل بلبيشن، او هتعمل اي حاجة، لازم تعرف حدودك او حدود اللنج فاحنا عندنا مثلا اللور مارجن بتاع اللنج بينتهي في السكس ريب في الميد كلافيكولار لاين، والثامن في الميد اكسيلاري لاين، والعاشر في السكابولار في السكابولار لاين، تمام. فالمفروض انك لما تعمل بركشن او بتعمل اوسكالتيشن لازم تعرف حدودك حدودك فين. فاللور بوردر بتاع اللنج بينتهي في السكس ريب في الميد كلافيكولار لاين، والثامن في الميد اكسلر لاين، والعاشر في السكابولار لاين. عندنا كمان اللنج بتتقسم الى لوبس بالفشر. عندنا 2 فشر على اليمين اللي هو الهوريزونتال فشر، وده بيجي من الفورس كوستو كوندرال جانكشن. طبعا احنا عندنا هنا الاسترنال انجل بيبقى ماسك فيها السكند ريب، تحته السكند سبيس، الثيرد ريب، الثيرد سبيس، وبعد كده الفورث ريب.
فهو بيجي من الفورس كوست كوندرال جانكشن وبيقابل الاوبليك فيشر في الميد اكسيلاري لاين عند الفيفث انتر في الفيفث عند الفيفث ريب. بعد كده عندنا برضو الايه الاوبليك فيشر. الاوبليك فيشر بيبدا من الباك من عند تي 2 اللي هي طبعا الموست بروميننت سباين هي السي 7. بعد كده بنعد تي 2 هنلاقي عندنا الاوبليك فيشر لو العيان خد البوزيشن اللي هو رافع ايده او حاطط ايده اليمين على كتفه الشمال، الميديال بوردر بتاع السكابيولا بيبقى ماشي مع الاوبليك فيشر. يبقى احنا هنا نستنتج ان الانفرا اسكابولار اريا كلها لور ايه لور لوب، لان الاوبليك فيشر ده هو اللي بيفصل الابر والميدل لوب عن مين؟ عن اللور ايه عن اللور لوب. تمام. فادى الفورس ادى الهوريزونتال او الترانسفيرز فيشر بادئ من الفورس كوست كوندرال جانكشن بيقابل الاوبليك فيشر في الفيفث عند الفيفث ريب او الفيفث سبيس في الميد اكسيلاري لاين. وبعد كده الاوبليك فيشر جاي من تي 2 ل سي 6 كوستو كوندرال جانكشن. كل ما هو تحت الاوبليك فيشر هيبقى لور لوب، كل ما هو فوق هيبقى ابر او ميدل لوب مفصولين عن بعض بايه بالهوريزونتال الهوريزونتال فيشر. تمام. يبقى احنا كده لو رسمنا اللنج، ده اللور بوردر بتاع اللنج وده الايبكس فوق الميديال سيرد بتاع الايه الكلافيكل، ادى الهوريزونتال فيشر وده الاوبليك فيشر. يبقى لو لقيت ليجن هنا او سمعت باثولوجي هنا يبقى انا كده فين؟ في الابر لوب. لو سمعت باثولوجي هنا او عملت بالبركشن او البلبيشن او اي حاجه لقيت باثولوجي هنا يبقى هنا انا في الميدل لوب، وهنا هيبقى ايه اللور لوب. تمام. يبقى ده بالنسبة للجنرال ايه كونسيدريشن اللي لازم ايه نبقى عارفينها، نقف على يمين العيان والحاجات دي كلها بيبقى عليها ايه درجات، وهي كمان من الاساسيات اللي بتطلع ساينز في الاكزامينيشن. يعني المفترض ان انت لو ما عملتهاش مش هتقدر تطلع ساين في الاكزامينيشن. نيجي بقى للايتم الاساسي عندنا النهارده اللي هو الايه اول ايتم اللي هو البركشن. طب عشان اعمل بركشن للشيست لازم اول حاجه ابقى عارف ايدي هيبقى شكلها عامل ازاي. الحاجه التانية هعمل البركشن بايدي ازاي. الحاجه التانية هحط ايدي فين بالظبط. فاحنا عندنا البركشن بنحط الليفت هاند على الشيست بتاع العيان في الانتركوستال سبيس. الميدل فينجر بيبقى موجود في الانتركوستال سبيس بالطريقه ديت. تمام. وبنعمل فاننج لبقيه الفينجرز عشان ما نعملش دامبنج للنوت اللي احنا بنسمعها. يعني انت لو جربت انك تحط ايدك على بعضها كده على الشيست او انك انت تعمل فاننج هنا بالطريقه دي هتجيب النوت اكتر. تمام. فاحنا بنعمل هايبر اكستنشن وفاننج للليفت هاند فينجر، والميدل فينجر ده بيبقى اسمه بالاكزيمتر فينجر اللي هو مشاور عليه في الصورة ده. بعد كده هجيب ايدي اليمين. يبقى انا خلاص حطيت ايدي الشمال اهيت على العيان. هجيب بقى ايدي اليمين بالميدل فينجر بتاع ايدي اليمين زي ما هو بيعمل هنا كده، وهعمل بركشن على الديستال انترفالانجيال جوينت بتاع البلكزيمتر اللي هو الايد الشمال، وتبقى الحركه من الريست جوينت ما هياش من الالبو. يبقى انا بحط ايدي على في الانتركوستال سبيس اللي هو الميدل فينجر بتاع ليفت هاند، بعمل فاننج زي اليفيشن يعني بقيه الفينجرز ما هياش على الشيست. بعد كده بعمل بركشن بالميدل فينجر بتاع الرايت هاند على الديستال انترفالانجيال جوينت بتاع الليفت هاند، والحركه تبقى من الريست جوينت بالطريقه اللي انتوا شايفينها كده. ومفروض انك انت تخبط خبطتين وترفع ايدك على طول علشان تقدر تديتكت النوت. وزي ما احنا شايفين الحركه لازم تبقى من الريست جوينت. تمام. طب هحط البركشن ده هعمله بقى بالظبط. يبقى اول حاجه عرفنا ايدي وضعيتها هتبقى عامله ازاي. طيب هعمل بركشن بالظبط؟ في بركشن لللنج وفي بركشن للريجونز. تمام. طيب البركشن بتاع اللنج عندي طبعا زي ما اتفقنا فرونت وباك. تمام. الفرونت بيبقى البركشن بتاعه لايت بركشن لان اللنج هنا سوبرفيشال، لكن احنا عندنا في الباك بيبقى عندنا الماسلز الباك ماسلز فبيبقى بيبقى هيفي بركشن. تمام. بعمل اول حاجه دايركت بركشن للكلافيكل على اليمين، وبعد كده اعمل دايركت بركشن للكلافيكل على الشمال يعني من غير ما استخدم ايدي الشمال بحركه ايدي اليمين. بعد كده باجي هنا الاسترنال انجل بلاقي هنا السكند سبيس، بعمل بركشن هنا في الميد كلافيكولار لاين وهنا، وبعد كده بنزل بعمل بركشن هنا وهنا لان الاكزامينشن كومباريزون بين البوث سايدز وهنا وهنا. طبعا بقوم راح عامله في الانتيرور اكسيلاري لاين والانتيرور اكسيلاري لاين
في الناحيتين. وفي ناس كمان بتوصل للميد اكسلري لاين بالبركشن. تمام. بيبقى لايت بركشن يعني ايه؟ يعني ايد الشمال اللي هي بتبقى على صدر العيان بتبقى خفيفه مش تقيله، مش ضاغط بيها قوي، لكن على الباك بضغط بيها قوي. بعمل فيه الانترسكابولار اريا على جانبي الفرتبرال ايه، على جانبي الفرتبرال بودي، والانفرا اسكابولار ايه اريا، ده عشان اعمل بركشن لللنج. فانا هحط ايدي كده زي ما احنا سامعين، ده ريزونانس. And if you put your hands up, يبقى احنا كده طريقة ايه اللي احنا سمعناه ده؟ النوت بتاع الريزونانس، لان النورمال نوت بتاعة اللونج ان هي بتبقى ايه؟ ان هي بتبقى ريزونانس. بنفس الطريقة كومباريزون بين البوث سايدز. وبعمل ايه بالليفت هاند، وعامل فاننج للفينجرز، وحاطط الميدل فينجر في السبيس. دي طريقة البركشن. طبعا هو ليفت هاندد، وبيعمل بركشن على الديستال انترفالانجيال جوينت بنفس الطريقة. and if you put your hands up, تمام. نسمعه تاني عشان نسمع النوت. هنا البركشن على الباك. بنخلي العيان طبعا يعمل فولدنج الايه لايده على صدره كده. تمام. عشان ايه؟ نعمل فاننج للسكابولا تبقى بعيد، وبعد كده بعمل ايه؟ بركشن في الاماكن دي. The examiner places one middle finger firmly on the patient's chest and strikes it with the middle finger of the other hand. Physiologically, the air-filled pulmonary tissue should produce a resonant sound. Below the level of the lungs, auscultation produces a dull sound. زي ما احنا سمعنا كده ايه صوت الريزونانس اللي هو The عمل. examiner places one middle finger firmly on the patient's chest and strikes it with the middle finger of the other hand. Physiologically, the air-filled pulmonary tissue should produce a resonant sound. Below the level of the lungs, auscultation produces a dull sound. The تمام. هنا كمان، هنا بقى بيقول لك ان الحاله دي فيها بلورال افيوجن مثلا، فهتسمع الريزونانت من فوق، وبعد كده هو نازل هيلاقي ايه؟ هيلاقي الضلس. هو طبعا عمل الاول كومباريزون بين البوث سايدز، فلاحظ ان فيه هنا ضلس. عايز بقى يجيب الليفل بتاع الضلس فين. respiratory expansion. يعني اهو ده ريزونانت، بعد كده ده ايه؟ ضلس. تمام. ده بالنسبة لإيه؟ للبركشن للفرونت والباك بتاع الشيست. تمام. سمعنا النوت بتاعة الريزم. طب أنا هقول إيه بقى؟ هقول إن أنا لقيت فيه ضلنس مثلا في الميد كلافيكولار لاين، و أو لقيت ريزون بتاع ده هايبر ريزونانس. ماشي. ونقول إن هو الإكستنشن بتاعه واخد مثلا 2 انتركوستال سبيسز او كده. طب هي النورمال لانج بتبقى ايه؟ بتبقى ريزونانت. امتى بلاقيها هايبر ريزونانت؟ بنلاقيها هايبر ريزونانت في حالات النيوموثوركس
ممكن تبقى هايبر ريزونانت. بلاقي الضلنس لو في طبعا باللورال افيوجن، لو كان الافيوجن ده فلويد او كان فيه بلاد اللي هو الهيموثوركس، واخدين بالنا، يبقى البلورال افيوجن والهيموثوركس. وبلاقي الهايبر ريزونانس في حالات اللي هي النيوموثوركس. يبقى ده اول جزء اللي هو ان انا بعمل فيه البركشن لايه، ان انا بعمل فيه بركشن لللنج. بعد كده بعمل بركشن للريجونز. الريجونز اللي موجوده عندنا هنا الابر بوردر بتاع ايه، بتاع الليفر، ده اول حاجه، وده بنعمله بهيفي بركشن. طبعا الابر بوردر بتاع الليفر موجود في الفيفث ريب في الميد كلافيكولار لاين، والايه السابع في الميد اكسلري لاين. طبعا بعمل بركشن من فوق لتحت زي ما هو السهم كده، بس احنا هنعمله ايه بقى، هنعمله هيفي بركشن. تمام. طيب بعد كده اول ما الاقي الضلنس يبقى ده الابر بوردر بتاع ايه، بتاع الليفر. في الكبد بقى بيعملوا كمان بركشن من تحت الايه لفوق عشان يجيبوا اللور بوردر ويحسبوا حاجه اسمها الليفر اسبان زي ما هتشوفوا هنا كده. And then up from above. لحد ما الاقي Oh, الضغط. excuse me, up from below. And we heard the difference here and approximately here. نسمعها تاني. هتلاقي فيه جايه من فوق، المفروض طبعا بتيجي فوق من السكند سبيس وهي نازله هيفي بركشن، ده كله ريزونانس. اول ما بدات تحس And then up from above. Oh, excuse me, up from below. And we heard the difference here and approximately here. فده هو الليفر ايه، الليفر سبان. طب ايه اهميه بقى الليفر اكزامينيشن ابر بوردر بتاع الليفر في الشيست؟ لو احنا لقينا الهيباتيك دالنس فيها هاير ليفل، بيبقى حاجه شدها من فوق، ممكن يكون عندنا بيزال لانج كولابس او فيه لانج فايبروزس. او لو لقيت الليفر نازل لتحت، ممكن الانفيزيما بتنزله لتحت، البلورال افيوجن بتنزله لتحت لو في او في بيزال ماسس. دي اهم حاجه، يعني اهميه ليه احنا بندرس الليفر في الايه، في الشيست. ده تاني ريجن المفروض نعمل لها بركشن هي التروبس اريا. التروبس اريا دي طبعا بتبقى فوق الفندس بتاع الايه، الاستومك، والنورمال طبعا بتبقى هايبر ريزونانت او تمبانيتك ايه، ريزونانت. طب برضو اهميتها ايه عندنا؟ هي من فوق طبعا حدودها بتبقى اللنج، فالبلورال افيوجن ممكن يعمل فيه ضلنس في الايه، في التروبس اريا. البلورال تيومر ممكن يعمل ضلنس في التروبس اريا، بالاضافه طبعا للسبلينوميجالي والاسباب التانيه اللي انتوا عارفينها. فلازم نبقى عارفين السيرفيس اناتومي بتاع التروبس اريا. هي بتبقى في السكس ريب في الميد كلافيكولار لاين، وتنزل تحت للثامن في الباراسترنال لاين، والتاسع في الميد اكسلر لاين، وال11 في الميد اكسلر لاين. هم سيمبلي كده بياخدوا خط مستقيم من السكس ريب في الميد كلافيكولار لاين لحد الكوستال مارجن. نحفظها كده 6 و9. ف6 في الميد كلافيكولار لاين ياخدوا خط مستقيم لتحت، و9 في الميد اكسلر لاين وياخد خط لتحت. بقت دي منطقة الايه، التروبس اريا. bubble. So listen to this. ده الريزونانت عادي بتاع اللنج، ده هايبر ريزونانس. You hear how it became a much fuller, boxy sound, unlike this sound. And that represents the stomach bubble. It's a useful sign because تمام. bubble. So listen to this. You hear how it became a much ده بالنسبة لإيه، للتروبس اريا. الريجون اللي بعد كده الكرونكس اسمس. يبقى احنا عرفنا هنحط ايدينا ازاي. هنعمل بركشن لللنج، للفرونت هيبقى لايت بركشن، والباك هيبقى هيفي بركشن. بعمل كومباريزون بين البوث سايدز. النورمال نوت بتبقى ايه، بتبقى ريزونانت. بعد كده قلنا هنعمل بركشن للريجونز. عندنا قلنا اول حاجه الابر بوردر بتاع الليفر، وتاني حاجه التروبس اريا. عندنا كمان الكرونكس اسمس. الكرونكس اسمس دي بتمثل اللنج ايبكس، بتمثل اللنج ايبكس. تمام. ودي بيبقى حدودها ايه، بيبقى حدودها بين الجنكشن بين الميديال تو سيرد بتاعت الكلافيكل مع اللاترال سيرد بتاع الكلافيكل. تمام. والجنكشن بين الميديال سيرد بتاع السكابولا مع اللاترال تو سيرد. يبقى هي الميديال تو سيرد بتاع الكلافيكل مع الميديال سيرد بتاع ايه، بتاع السكابولا، واللاترال سيرد بتاع الكلافيكل مع اللاترال تو سيرد بتاعت ايه، السباين. تمام.
اللي هي مكانها هنا بالظبط. هنلاقي هنا الميديال تو سيرد بتاع الكلافيكل والسكابولار سباين الميديال سيرد، فدي بيبقى مكان الكورونكس اسمس. المفروض ان احنا قايلين ان احنا البركشن بتاع اللنج بيبقى من الريزونانت للضل، ما عدا الكورونكس اسمس بيبقى من الضل للريزونانت. فالمفروض انك تبدا لاترال لميديال، يا اما تعمل اكزامينيشن للعيان من الباك، يا اما تعمل له بركشن من من الفرونت. اهميتها ان الضلنس في الكورونيك زي اسمس بيبقى علامات الابيكال فايبروزس اللي بتحصل مع التي بي والبلورال تيومر والانسيستد ابيكال افيوجن والكليبسيلا نيومونيا والبانكوستوتيومر طبعا بيجي في الابيكس بتاعت بتاعت اللنج. تمام. في ايتم كمان في البركشن اسمه دايفراجماتيك اكسكيرشن او التايدال بركشن. ده بنعمله علشان نعرف الليجن البيزال ضلنس بتاعنا او الديافراجماتيك موفمنت او الديافراجماتيك اكسكيرشن بتاع الديافرام، اللي هي الموفمنت بتاع. المفروض ان بيبقى فيه 5 سم ديفرنس بين اللور بوردر بتاع اللنج في الاكسبيريشن والانسبيريشن. لو في حاجه محجمه الديافراجماتيك موفمنت هيبقى فيه عندنا الاكسكيرشن ده او ال5 سم اللي بين الانسبيريشن والاكسبيريشن ديت هتبقى قليلة، علشان مثلا عند العين دايفراجماتيك باراليسيس او عنده اي حاجة عاملة كومبريشن على على الدايفرام، فهو مين بيشوف الموفمنت بتاعت الدايفرام. فبقول للعيان يخرج نفس جامد ويكتم نفسه، وبعمل بركشن على الباك غالبا بيبقى في السكابولار لاين، وبعد كده بشوف الليفل بتاع بتاع الضلس. بعد كده بقول له ياخد نفس جامد ويعمل هولد للبريس، وبشوف المسافة بينهم زي هنا كده. Exhale it all and hold it. هنا خرج نفس، بدأ يعمل بركشن. Go ahead and take a breath, Marvin. وعلم علامة. بعد كده قال له Now what I'd like you to do is go ahead and take a couple of normal breaths, then take a deep breath and hold it in. علم على الضلس في الانسبيريشن. And this distance is about 4 centimeters, which is normal. ودي مسافة مسافة الديافراجماتيك Exhale it all and hold it. بين الانسبيريشن والاكسبيريشن. يبقى الجزء اللي فات ده كان البركشن. قلنا هنعمل ايدينا ازاي. بنحط الميدل فينجر في السبيس وبنعمل فاننج لبقيه الفينجرز، وبنبعدها. بنعمل كومباريزون بين البوث سايدز ودايركت بركشن على الكلافيكل. تمام. بنمشي في الميد كلافيكولار لاين والانتيريور اكسيلاري لاين، وفي ناس بتحط ايدها في الميد اكسيلاري لاين برضو في السبيسز بالانتركوستال سبيسز. بعد كده الباك لازم العيان يبقى قاعد وعامل فولدنج للهاندز بتاعته عشان نبعد الاسكابولا عن الفيلد. وبعد كده بتعمل بركشن برضو، بتقارن الناحيتين. تمام. وبعد كده عندنا بركشن للريجونز زي الكورونكس اسمس والتروبس اريا والابر بوردر بتاع الليفر. وعرفنا يعني ايه تايدال بركشن، اللي هو بنشوف الليفل بتاع بنشوف بيه دايفراجماتيك موفمنت او الدايفراجماتيك اكسكيرشن تيست، علشان نشوف بيه الموفمنت بتاع الدايفرام. فالمفروض يبقى الفرق بين الليفل بتاع الضلنس بتاعه في الانسبيريشن والاكسبيريشن بينهم وبين بعض 5 سم. الايتم الثاني اللي هو بالنسبه للشيست اكزامينيشن، اللوكال شيست اكزامينيشن، اللي هو الاوسكالتيشن. برضه هحط سماعتي فين. فاحنا في الفرونت نفس الكلام. عندنا هنا الميد كلافيكولار لاين وعندنا الانتيريور اكسيلاري لاين. تحط سماعتك على واحد الناحيه الثانيه. بعد كده انفرا كلافيكولار اريا 2 و3، المامري اريا 4 و4، والانتيريور اكسيلاري لاين والميد اكسيلاري لاين طبعا يمين وشمال. الباك نفس الاماكن. الانترسكابولار اريا اللي هي البارا فيرتبرال ديت. طبعا العيان برضو عامل فولدنج للايديه
عشان يبعد لي المسافة. وبعد كده عندي ايه، عندي برضك السكابولار ايه، السكابولار لاين. يبقى دي الاماكن اللي بحط فيها السماعة. المفروض بقى احنا اتفقنا مفيش اكزامينيشن للشيست في التايدال بريس، فبقول للعيان ياخد ايه، ياخد نفس. وانا بقول للعيان ياخد نفس لازم احدد الحاجات دي، احدد الطيب بتاع البريس ساوند بتاعه هو فيزيكولار ولا برونكيال بريس ساوند. تمام. الحاجه التانية الانتنسيتي بتاع البريس ساوند. دايما احنا لما بنيجي نعمل اوسكالتيشن للشيست بنجري على الادد ساوند نشوف فيه ويز سكريبيتيشن وننسى ان احنا نعلق على اللونج ساوند. لكن انت جزء من الكومنت بتاعك انك انت تقول بايلاترال فيزيكولار بريس ساوند ويز مثلا انسبيراتوري كريبيتيشن، او bilateral vesicular breath sound with no added sound، bilateral vesicular breath sound with bronchial breath sound في الليفت انفراسكابولار اريا. فلازم تعلق على اللنج ساوند وعلى الانتنسيتي بتاعتها diminished في حته ولا لا. بعد كده تاني ايتم تقول بقى فيه ويزس ولا كريبيتيشن اللي هي الادد ساوند الاساسيه عندك. واخر ايتم اللي هو ترانسميتد ساوند او الفوكال ريزونانس. اللنجز البريس ساوند عندنا النوعين الاساسيين طبعا، في فيزيكولار وفي برونكو فيزيكولار وفيه برونكيال، لكن الاهم عندنا اللي هو الفيزيكولار والبرونكيال. الفيزيكولار طبعا هو البريس ساوند معمول بالموفمنت بتاع الاير في البرونكيال تري في البرونكيال تري والسمول ايه، والسمول اير ويز. هو فيزيكولار يهيئ لك ان هو جنريتد من الالفيولاي، لكن هي دي تسميه ايه، تسميه مش صحيحه. الفيزيكولار بريس ساوند هو ده النورمال بريس ساوند اللي بنسمعه على الشيست. الالفيولاي بتعمل، لازم نبقى فاهمين قاعده كده طول الاوسكالتيشن، ان الالفيولاي لما تبقى مليانه بالاير بتعمل فلترنج للهاي فريكوانسي ساوند. تمام. وبناء عليه هيبقى الاكسبيريشن اقصر من الانسبيريشن، ومفيش جاب بين الانسبيريشن والاكسبيريشن. يبقى العيان لما بياخد نفس ويخرجه، او الناس الطبيعيه بتاخد نفس وتخرجه، بيبقى الاكسبيريشن اقصر من الانسبيريشن وما فيش بينهم جاب، وصوته شبه صوت حفيف ايه، الشجر. طب الاكسبيريشن قليل ليه؟ عشان ان هي عملت فلترنج للهاي فريكوانسي ساوند. طب الالفيولاي بقى ديت لو اتملت بفلويد، الفلويد ده كان اكزوديت هنسميها نيومونيا، الفلويد ده كان مالجنانت سيلز زي الالفولار سيل كارسينوما، الفلويد ده كان ميه زي البلمونري ايديما. المهم الفلويد لما بيملى الالفيولاي بيبقى الساين، بيبقى في راديولوجيكال ساين اسمها كونسوليديشن. تمام. يبقى انا لغيت بكده الفلترنج فانكشن بتاعت ايه، بتاعت اللنج. يبقى معنى كده ان الهاي فريكوانسي ساوندز هتعدي، يبقى كاني حاطط السماعه فين، على البرونكيال تري بالظبط. فهسمع برونكيال بريس ساوند اللي هو الانسبيريشن قد الاكسبيريشن وبينهم جاب، والنورمالي ده بيتسمع على الايه، التراكيه. تمام. يبقى الفكرة كلها الفلترنج باور بتاعت ايه، بتاعت الالفيولاي هي السبب ان الفيزيكولار بريس ساوند الاكسبيريشن اقصر من الانسبيريشن، وطبعا ما بقاش بينهم جاب. البرونكيال بريس ساوند بتسمى على التراكية، وده بيبقى بيحصل مع الكونسوليديشن وتبر كان سببها ايه. تمام. او الكافيتي ويزبري كافيتري كونسوليديشن برضه، وده بيبقى لان الايرلس الفيولاي اللي هي اتملت بفلويد بتفقد الفلترنج كاباسيتي بتاعتها، وبتبقى جود ميديا لتوصيل الايه، الساوند، وتوصيل البريس ساوند والاصوات كلها. ماشي. لو سمعنا كده تقريبا انت سامع انسبيريشن والاكسبيريشن قصير خالص. تمام. وصوته زي حفيف ايه، الشجر. ده نورمال فيزيكولار بريس ساوند. الانسبيريشن هو تقريبا هو اللي مسموع، والاكسبيريشن قصير قوي. تمام. ومفيش بينهم وبين بعض جاب. لو جينا بقى ده هولو بريس ساوند زي حفيف الشجر. تمام. سامع انسبيريشن واكسبيريشن طويل وبينهم جاب، كأن العيان وقف نفسه بين الانسبيريشن والاكسبيريشن. ده صوت البرونكيال وده الفيزيكولار.
بيدخلوا في الكاركتر الاكسبيريشن اند الانسبيريشن في بينهم وبين بعض جاب. يبقى ده ايه البريس ساوند. يبقى انا لازم اقول ان الكومنت بتاعي انا سامع فيزيكولار بريس ساوند بايلاترال مثلا، وسامع البرونكال في الحته الفلانيه، تمام. ليفت انفراسكابولار، رايت انفراسكابولار، او ان انا سامع بايلاترال فيزيكولار بريس ساوند، تمام. احيانا الفيزيكولار بريس ساوند بيبقى برولونجد اكسبيريشن في العيانين اللي هم الاوبستراكتيف ايرواي ديزيز، ودي غالبا بيبقى معاه معاه ويزس. بعد كده بقى بشوف هل معاه، طبعا لازم اعلق على الانتنسيتي بتاعته، هو في اليمين زي الشمال ولا ديمينيشد في حته عن حته، زي البلورال افيوجن او النيوموثوركس بيبقى فيه ديمينيشد بريس ساوند في الشيست، تمام، في المكان اللي فيه بلورال افيوجن او نيوموثوركس، ودي بتبقى فايده الكومباريزون بتوين البوث سايدز. الايتم الثاني اللي بعلق عليه اللي هي الادد ساوند. الادد ساوند دي يا اما انها تكون كونتينوس ساوند، ودي بتبقى الويزس، او انها تكون انتربتد ساوند اللي هي الكراكلز او الكريبيتيشن. دي طبعا الكومونست اكزامبل بالنسبه له، تمام. طيب الويزس بيبقى سببها ايه؟ الويزس ديت بيبقى سببها البارشال اير واي اوبستراكشن، بتحصل طبعا مع الاير واي ديزيزز زي البرونكيال ازمه والسي او بي دي والبرونكيكسز، وممكن تبقى يونيلاترال ويزس لو في اير واي اوبستراكشن باندوبرونكيال ليجن، او زي الاندوبرونكيال تيوبركلوزس، الاندوبرونكيال ساركويدوزس، اللنج كانسر، او في كومبريشن على البرونكاس فروم اوتسايد. لكن لو لقيتها جنرالايزد بايلاترال ويزس زي حالات السي او بي دي والبرونكيال ازمه، تمام. طيب مهم جدا في الاصوات التايمنج بتاعها، هي في الانسبيريشن ولا الاكسبيريشن، وبتبقى ايرلي انسبيراتوري ولا ليت انسبيراتوري ولا ليت اكسبيراتوري، والكلام ده كله، تمام. ليه بقى؟ هو احنا عندنا دلوقتي في السي او بي دي والازمه او الاوبستراكتيف ايرواي ديزيزز عموما، الباثولوجي بيبقى مينلي اكسبيراتوري ولا انسبيراتوري؟ الباثولوجي بيبقى مينلي اكسبيراتوري، لان نورمالي الدايمتر بتاع الايرواي بيبقى اوسع في الانسبيريشن عن الاكسبيريشن، لان الانسبيريشن اكتيف بروسيس والاكسبيريشن باسيف بروسيس، فالدايمتر نورمالي اوسع في الانسبيريشن عن الاكسبيريشن. اذا لما يحصل فيه باثولوجي في الاير ويز هيأثر اكتر، او يحصل ناروينج، هيبقى الناروينج مور بريدومينانت اثناء الاكسبيريشن. عشان كده الويزس مينلي اكسبيراتوري ساوند، تمام. يعني ما فيش ويزس في الانسبيريشن من غير ويزس في الاكسبيريشن. يبقى الويزس اكسبيراتوري ساوند بسمعه في الاكسبيريشن، كونتينوس ميوزيكال ساوند بسمعه في الاكسبيريشن، وممكن يبقى انسبيراتوري اند اكسبيراتوري، لكن ما فيش ويزس في الانسبيريشن من غير ويزس في الاكسبيريشن. زي ما انتوا سامعين كده continuous musical sound، ممكن يبقى inspiratory و expiratory او expiratory بس، لكن ما فيش ويزس في الانسبيريشن من غير ويزس في الاكسبيريشن. ده صوت الويزس. امال بقى انا لو سمعت الكونتينوس ميوزيكال ساوند ده، لو انا سمعته بقى في انسبيريشن بس، بيبقى اسمه استرايدور. يبقى انا لو سمعت الكونتينوس ميوزيكال ساوند ده اكسبيراتوري او انسبيراتوري واكسبيراتوري، يبقى ده ايه؟ يبقى ده الويزس اللي هي بتحصل مع البارشال ايرواي اوبستراكشن. لكن لو سمعت الكونتينوس ساوند ده في الانسبيريشن ومش موجود في الاكسبيريشن، يبقى الحاله دي غالبا استرايدور. والاسترايدور ده بيبقى ابر ايرواي اوبستراكشن، شبه الكروب بتاع الاطفال وفوكال كورد انجري والكانسر والحاجات دي. ده صوت الاسترايدور. طبعا كل قاعدة لها شواذ، يعني احنا بنقولها على مستواكم ان الاسترايدور انسبيراتوري بس، والويزز دي علشان ايه المستوى ده، لكن كل قاعدة لها ايه؟ لها شواذ. ده الاسترايدور.
بالنسبة للكونتينوس ايه الكريبيتيشن بقى، الكريبيتيشن ده interrupted sound. طيب بيبقى سببه ايه؟ بيبقى سببه موفمنت للاير على الفلويد، وانت بتاخد نفس الهواء دخل على فلويد، ماشي، اللي هو اير فلويد انترفيس على مستوى بقى البرونكاي او على مستوى الالفيولاي. طب لو في فلويد في البرونكاي هيبقى الكريبيتيشن او الانتربتد ساوند ده في الايرلي انسبيراتوري ولا ليت انسبيراتوري؟ هيبقى ايرلي انسبيراتوري، تمام، علشان خاطر هو اول ما الهواء دخل عدى على السكريشن اللي موجوده في الاير ويز، تمام. طيب لو هو الديزيز بقى فيه فلويد في الالفيولاي، سواء كان مثلا فيها نيومونيا او عندي انترستيشال لانج ديزيز او اي حاجه من هذا القبيل او بالمونري ايديما، هتبقى غالبا ليت. يبقى كل ما يبقى الديزيز في البرونكيال تري هتبقى الكريبيتيشن، طبعا هي الكراكلز مينلي انسبيراتوري، وزي ما قلنا كل قاعده لها شواذ، بس انت ابقى عارف ان الكريبيتيشن مينلي انسبيراتوري ساوند بيبقى سببها اول سبب ليها الاير فلويد انترفيس، ان الهواء دخل على ايه؟ على فلويد، سواء كان في البرونكاي او في الالفولار ليفل. فكل ما تبقى الكريبيتيشن ايرلي ده معناها ان الديزيز في البرونكيال ايه؟ البرونكيال تري، تمام، ايرلي او ميد، تمام، على حسب بقى هي افكتد انهي برونكيال تري. لو جينا بقى على الديزيز كان في الانترستيشم او الالفيولاي هتبقى ايه؟ هتبقى ليت كريبيتيشن، تمام، ليت انسبيراتوري كريبيتيشن. يبقى اول حاجه هي اما انها تكون ايرلي او ليت او ميد انسبيراتوري كريبيتيشن. بعد كده ممكن تبقى فاين. الفاين كريبيتيشن دي هي اللي بتبقى ليها هاير فريكوانسي وشورت ديوريشن، اللي هي ما بتعرفش تعدها، طقطقه متتاليه مع بعضها بسرعه عاليه جدا، وشورت ديوريشن ما بتقدرش ايه تعدها، ودي بيبقى غالبا سببها صدم اوبننج للكلوزد اير ويز. فعشان كده دايما الليت انسبيراتوري كريبيتيشن بتبقى فاين كريبيتيشن. يبقى والايرلي انسبيراتوري بتبقى غالبا كورس كريبيتيشن، تمام. طيب يبقى احنا عندنا دلوقتي في حاجتين للكريبيتيشن، يا اما انها تكون ايرلي او ميد او ليت انسبيراتوري، ده على حسب الايه الفلويد موجود فين بالظبط. ايرلي وميد بيبقى المشكلة في الاير ويز. الليت انسبيراتوري هيبقى المشكلة بتاعتنا فين؟ هيبقى المشكلة بتاعتنا على مستوى الانترستيشم او اللونج ايه الفيولاي، تمام. ممكن تبقى فاين او كورس كريبيتيشن. الفاين كريبيتيشن غالبا بيبقى سببها sudden opening للكلوزد اير ويز، ودي بتبقى فاين فمع الفايبروزس. فالفاين كريبيتيشن غالبا بتبقى مع الايه الفايبروزس، تمام. لكن الكورس كريبيتيشن هي اللي بتبقى مع الايه السكريشن غالبا يعني، تمام. طيب نسمع كده فاين ليت انسبيراتوري كريبيتيشن اللي هو الانتربتد ساوند. عددهم كتير جدا ما انتش قادر تعدهم. فاين موجودين في نهاية النفس، في نهاية ما اخد انسبيريشن، ودي بتبقى مع اللنج فايبروزس. طبعا النيمونيا طبعا من الاساسيات اللي هي الكونسوليديشن يبقى فيها كريبيتيشن، لكن الكريبيتيشن بتاعتها بتختلف على حسب الستيج بتاع النيمونيا. انتوا عارفين ان فيها ستيج بتاع الكونجيشن فهتبقى ليت انسبيراتوري كريبيتيشن. بعد كده عندها الستيج بتاع ريد هيباتايزيشن والجراي هيباتايزيشن هتبقى ميلت الايه الالفيولاي، فهتبقى في الحاله ديت ايه كورس وميد وليت انسبيراتوري ايه كريبيتيشن، فبتختلف على حسب الستيج. البلمونري ايديما بردك لو هي مجرد لانج كونجيشن فالحاله دي هتبقى ليت فاين انسبيراتوري ايه كريبيتيشن، تمام. دي ليت فاين انسبيراتوري كريبيتيشن. الايرلي انسبيراتوري بيبقى سببها رابيد فلو في السكريشن، تمام، في وبتبقى غالبا مع السي او بي دي. والسي او بي دي الكريبيتيشن اللي فيه ديت زي اي اير واي ديزيز يعني بيبقى سببها السكريشن بتروح مع الكف. بتبقى كورس لو تسمعوها، وموجودة في بداية النفس. برونكيكتس بتبقى ايرلي يعني ايرلي وميد انسبيراتوري كريبيتيشن. الليت انسبيراتوري زي ما اتفقنا لو انترستيشيم او على حسب الستيج بتاع النيومونيا والكونجيشن.
في late inspiratory crepitation في النهاية خالص. تمام. يبقى احنا التايمنج بتاعنا ايه؟ بتاعنا مهم. هي early inspiratory ولا mid ولا late inspiratory ايه crepitation، لان احنا ايه فهمنا دلوقتي الباثوفيسيولوجي بتاعها بيبقى ناتج ايه؟ ناتج عن ايه؟ تمام. دي في البداية خالص اهيت، وغالبا اللي بيبقى سببها سكريشن دي بتبقى فورس كريبيتيشن. اما ديت ليت انسبيراتوري تبقى فاين خالص اهيت، اهي. تمام. لكن دي ايرلي انسبيراتوري دي ايرلي انسبيراتوري وفورس كريبيتيشن. فهنا عندنا الفايبروزس بتبقى الكريبيتيشن بتاعته فاين وليت كريبيتيشن. في السي او بي دي الكريبيتيشن بتاعته بتبقى سببها اير واي سكريشن وبتديسابير بعد الايه الكافنج، وبتبقى كورس وايرلي كريبيتيشن وانفريكوينت. في حاله البلمونري ايديما بيبقى يا اما لانج كونجيشن فبيبقى سببها اوبننج للاير واي نارود باي بيري برونكال ايديما، فعشان كده بتبقى كورس وليت. وممكن تبقى فاين كريبيتيشن على حسب الستيج بتاعها. النيمونيا قلنا على حسب الستيج، ايرلي نيمونيا بتبقى معاها كورس ميد انسبيراتوري كريبيتيشن لو هي في الستيج بتاع الجراي واللي هو الهيباتيزيشن. تمام. اثناء الريكفري فيز او الكلام ده بتبقى ايه؟ اند انسبيراتوري. هنا في برونكال بريسنج لو خدتوا بالكم، ومعاه كورس ميد انسبيراتوري كريبيتيشن في النيمونيا. برونكال بريسنج ومعاها ميد انسبيراتوري كورس كريبيتيشن. يبقى هنا زي ما احنا شايفين لو احنا علقنا على الكريبيتيشن بس هننسى نعلق على البرونكال بريسنج، لكن لو مشينا سيستماتيك هنعلق على البريس ساوند الاول وبعد كده نركز في صوت الادد ساوند. هنا الصوت بتاع البلمونري ايديما. هي البلمونري ايديما والنيومونيا ما بتفرقش كتير طبعا لان هما كلهم كونسوليديشن، لكن نراجع كده الاصوات مع بعض. هي الفايبروزس معلهاش خلاف ان هي ايه؟ فاين كريبيتيشن. عندنا هنا فيزيكولار بريس ساوند، سترايدور بيبقى مع الابر ايرواي اوبستراكشن اللي هو بيبقى continuous inspiratory sound. wheezes continuous expiratory sound. ممكن يبقى في الانسبيريشن بس لازم يبقى في الاكسبيريشن. كورس كراكلز بتحصل مع الكونسوليديشن. فاين كراكلز اللي هي الاوبننج للكولابسد اير ويز بشكل اساسي مع الفايبروز.
تمام. طيب الايتم الثالث بقى هو الترانسميتد ساوند. الترانسميتد ساوند ده يعني اصوات على الشيست ناتجه من الترانسميشن من الصوت اللي جنريتد من اللارynx. المفروض احنا لما بنخرج صوت من اللارynx بيبقى ترانسميتد برضو عن طريق الايه الاير ويز. تمام. وبعد كده بسمعه على الشيست بالسماعة. نورمالي ان احنا لما بنتكلم وبنحط السماعة على الشيست بيبقى الصوت مش واضح. يعني لما تقول للعيان قول، طبعا احنا قلنا ان كل الاكزامينيشن بتاع الشيست لازم نقول للعيان خد نفس، لكن هنا في الترانسميتد ساوند بنقول له قول 4 4. تمام. طيب احنا دلوقتي بنقول له لما الواحد يتكلم في الطبيعي ويحط الفكرة كلها في كده، انك لما بتتكلم في الطبيعي احنا عارفين ان الالفيولاي بتعمل فلتريشن الهاي فريكوانسي ساوند، فبيبقى الكلام ايه، الكلام مش واضح. تمام. طيب ولكن لو لقيت الكلام ده واضح، معنى كده ان بقى فيه ميديا موصلة جيدة للايه الصوت. لو بيتكلم بصوت عالي والكلام واضح بقى اسمها برونكوفوني. لو بيتكلم بهمس والصوت واضح بقى اسمها ويسبرنج بيكتورولوكي. لو حصل نيزل تونيشن يعني الاي اتحولت لايه بقى اسمه ايجوفوني. وكل دي من علامات الكونسوليديشن. يبقى الفكرة كلها ان الالفيولاي زي ما اتفقنا من البداية خالص، الفكرة كلها الفلترنج باور بتاع الالفيولاي، فبتمنع ترانسميشن بتاع ايه الساوند، وبتقلل الكلاريتي والوضوح بتاعه والشدة بتاعه. لو فيه كونسوليديشن في اللنج، الفلترنج باور بتاع الهاي فريكوانسي ده للفوكال فايبريشن هتتشال، وبالتالي الصوت هيبقى واضح وهسمعه اوضح من الناحية التانية. مش شرط كأنك انت سامعه من غير سماعة، لا بتسمعه اوضح من الناحية التانية. لو هو بيتكلم بصوت عالي وسمعت الصوت واضح في ناحية عن ناحية يبقى دي اسمها برونكوفوني. لو كان بيتكلم بصوت واطي يبقى ويسبرنج بيكتورولوكي. لو فيه نيزل تونيشن يبقى اسمها ايجوفوني. يبقى نورمالي ذا ساوند بتاع البيشنت voice ما بيبقى less distinct as the auscultation moves peripherally. البرونكوفوني معناه الفينومينا ان الفويس بيفضل ايه، بيفضل لاود، وده من علامات ايه الكونسوليديشن. هو طبعا في العربي يقول 4 في الانجليزي 99 او 1 2 3. تمام. انت لو سمعت ده هتلاقي الصوت بتاعه ايه واضح. لو معانا صوت للناحية اليمين مش هتقدر تميز اي صوت خالص، فهنا تقدر لو ركزت وتعرف ان هي 99. لكن لو حطيت السماعة على الناحية التانية مش هتبقى واضحة كده. هنا هيعملها 99, 99, 99, 99, 99, 99, 99, هنا الويسبرنج بكترولوكي 99. لا، هنا الويسبرنج بكتروليكي بقى ده اكساجيريتد فورم من البرونكوفوني زي ما اتفقنا. لو العيان بيتكلم بصوت واطي بنسمعه ايه، بنسمعه كلير. تمام. زي ما هنا كده. نسمع كده، ده صوت الويسبرنج على نورمال اريا وده صوته على كونسوليديشن. نسمع النورمال اريا كده.
تلاقي الصوت أوضح من الناحية التانية. مش قادر هنا النورمال، ما انتش قادر تحدد هو بيقول ايه اصلا. اول ما تنقل السماعة على ناحية فيها consolidation الصوت بقى ايه بقى اوضح. تمام. امال الايجوفوني ده ايه؟ قلنا ده نيزل تونيشن. هنا بقى ما بقولش للعيان قول 4 4 عندنا، بقول له يقول ايه عشان هسمعها ايه، هسمعها ايه. تمام. وديت بيبقى سببها برضو ان الايه، ان الايه الفريكونسيز بتاعته اعلى من الاي، فعلشان كده لما بيحصل كونسوليديشن الهاي فريكونسيز بتبقى ترانسميتد فبسمعها ايه في حاله الكونسوليديشن. الجوفني كمان بنسمعه في حالات البلورال افيوجن عند الابر بوردر بتاع البلورال ايه، البلورال افيوجن لما بيبقى فيه اندرلاينج لانج ايه كولابس، ممكن اسمعه برضو. ده سيفير فورم من البرونكوفون. Now you will hear the letter E spoken over the area of consolidation. Now you will hear the sounds as the microphone is moved from one side to the other, starting with the healthy side. الاي بتتحول الى اللي هو النيزل ايه، النيزل تونيشن. Now you will hear the letter E spoken over the area of consolidation. في البلورال افيوجن طبعا لان بيبقى فيه underlying lung collapse، فاللنج فقدت الاير اللي جواها، فحكايه اللي هو الفلتريشن باور بتاعتها ايه بتروح. تمام. في حاجه اسمها ديسباين ساين. الديسباين ساين ده انك انت تسمع ويسبرنج بكترولوكي with or without bronchial breathing تحت الليفل بتاع السكند ثوراسيك سباين، او عند 3 عند 4، يعني عند الليفل بتاع الفورث ثوراسيك ايه سباين. بنعرف السباين ازاي؟ ان سي 7 ديت هي الموست بروميننت سباينس بروسيس في الباك. ببدا اعد من تحتها تي 1 و2 و3 و4. الليفل بتاع تي 2 اللي هو الليفل بتاع البايفوركيشن بتاع الايه التراكيه. تمام. المفروض ان تحته ما اسمعش ايه برونكال بريسنج، لكن لو في بوستيرو ميدياستاينال ماس ليمفوما او اي حاجه برضو هتبقى موصل جيد للصوت، فهسمعه تحت الليفل بتاع تي 2. يعني من عند تي 4 ابدا اسمع ايه، اسمع الديسمن ساين اللي هو الويسبرنج بكترولوكي ويز اور ويزاوت برونكال بريسنج تحت الليفل بتاع السكند ثوراسيك سباين، ودي بتبقى انديكيشن البوستيرو ميدياستاينال ايه ماس. يبقى اللنج ساوند عندنا بسمع بريس ساوند وادد ساوند وترانسميتد ساوند. البريس ساوند يا فيزيكولار يا برونكو فيزيكولار يا برونكيال. طبعا الفيزيكولار اللي هو الاكسبيريشن ايه اقصر من الانسبيريشن، والبرونكيال قد بعض وبينهم جاب. ونقدر نرجع بقى للفيديو ونسمع الاصوات دي كلها تاني. الادد ساوند يا اما كونتينوس ساوند اللي هو اكسبيراتوري يبقى ويزس، انسبيراتوري اونلي هيبقى ايه، هيبقى استرايدور.
الانتربتد اللي هي الكريبيتيشن لازم اعمل لها تايمنج ايرلي وميد وليت، وممكن تبقى كورس وممكن تبقى فاين. الليت دايما بتبقى مع الليت والفاين فاين بتبقى مع الفايبروزس، والكورس بيبقى سببها السكريشن سواء كانت نيمونيا او برونكيكسز اللي هي اير واي سكريشن. الترانسميتد ساوند اللي هي الملخص ان الصوت بيبقى مش واضح، لو بقى اكثر وضوحا وهو بيتكلم بصوت عالي بقى اسمها برونكوفوني، لو بقى اكثر وضوحا مرحله ادفانسد شويه وهو بيتكلم بصوت واطي بقى اسمها بكتيرولوكي، بقى فيها نيزل تونيشن او الاي اي تشينج دي بنسميها الايجوفوني. وده الفرق بين الايه الكريبيتيشن. الايرلي والميد انسبيراتوري غالبا بتبقى كورس عشان السكريشن، والليت انسبيراتوري غالبا بتبقى فاين. بتاعه السي او بي دي بتكرير وز الكاف، لكن الليت انسبيراتوري ما بتروحش مع الايه الكاف، دي بتبقى غالبا برونكايتس او نيومونيا، دي بتبقى مع الايه الفايبروزس. شكرا.